لو انت معاك سلطه انك تمنع اي حاجه وحشه مش عاجباك في البلد، ممكن تمنع ايه؟ كل حاجه في البلد. حاجه واحده بس اللي غيرها في البلد، توظيف. امنع الفساد في كل حاجه. فساد المسؤولين يعني هو اهم حاجه شايفها، يعني كل واحد صاحب سلطه وفي اي فساد لازم نمنعه. دعاره، مخدرات، زي مثلا مجموعه من الضباط او الامناء او الناس دي يمنعوا اي شق او اي حاجه تقفل المواضيع. الاعلام الفاسد ان انا اتحكم فيه، يعني اصلح الاعلام ان هو بدل ما يبقى مثلا اعلام موجه لحاجات معينه، سواء كان بقى من كذا ناحيه، الناحيه الادبيه، الناحيه الثقافيه، الناحيه السياسيه، انا يعني هصلح ما يمكن اصلاحه في الاعلام. الرشوه لازم يكون في رقابه رهيبه جدا، رقابه تكون عاليه، افعل اجهزه رقابيه بحيث خلي بالك المرتشي او الفاسد مجرد ما تمسك واحد وتحاسبه الباقي هيخاف. الرشاوى والفساد مش عارف، محدش عارف يمنعها. انا امنعها؟ تكاتك امنعها واحاول اوفر فرص عمل مثلا للي بيسوقها برضه عشان خاطر حرام، بس امنعها لان هي عامله انحلال في البلد يعني. المحسوبيه هحاول بقدر الامكان ادي فرص للناس اللي ليها اولويه ان هي بتتعلم كويس، اللي بتاخد دكتوراه وماجستير وما بتعرفش تتعين، اللي بيتعينوا ناس بدلهم ممكن يكون ليهم قرايب او وسايط او الكلام ده. كله وحش، مش شايف حاجه عدله. تعليم، اشوف اساليب جديده، اطور من اسلوب التعليم، اعتمد على التكنولوجيا اكتر من كده، ما استخدمش اساليب قديمه. الفساد والرشوه اكيد يعني احط رقيب في كل وزاره، رقيب اكون واثق فيه وكده الازمه تتحل ان شاء الله. يعني هو ما فيش اغلى من الغلا، يعني الحاجه غاليه كلها. البطاله لازم الاول يتعالج الفساد، نعالج الفساد بعد كده البلد هتبقى اكيد كويسه. امنع حاجات كتيره، المسلسلات دي اللي متكلفه مليارات والناس مش لاقيه ثمن الانسولين.